بيبدأ الفيلم مع الأب مارك والأم ميسوك، واللي ابنهم مات غرقان في البانيو وهو بيستحمى لأنه اتزحلق وملقاش حاجة يمسك فيها. وبيروح مارك وميسوك علشان يتبنوا طفل من دار التبني. بتقول لهم مديرة الدار إنه في طفل اسمه كودي مناسب ليهم للتبني، وإنه عنده 8 سنين، وإن أمه توفت وهو صغير وعنده 3 سنين، وبيوافق الأب والأم على تبني كودي. ويبدأوا إنهم يجهزوا البيت لاستقبال كودي. يركب مارك مسند للبانيو علشان ما تتكررش الحادثة اللي حصلت مع ابنهم تاني، وبيشيلوا صور ابنهم اللي متعلقة على الحيطة. وفي اليوم التاني بتوصل مديرة الدار وبيكون معاها الطفل كودي اللي بيتفرج على البيت، وبعدها بيدخل اوضته وبينام. وفي اليوم اللي بعده بيروح كودي على المدرسة، وبتدخل ميسوك أوضة كودي علشان توضبها، وبتلاقي صندوق كودي واللي بتلاقي فيه قصة عن الفراشات، وبتلاقي فيه منشطات. وبالليل بتسأل ميسوك كودي عن المنشطات اللي بياخدها اللي لقيتها في الصندوق بتاعه. بيقول لها كودي انه بيكره النوم لانه بيحلم بوحش بيقتل الناس زي ما قتل امه. وبتضحك ميسوك وبتقول له ان دي مجرد احلام، وانه لازم يبتدي حياة جديدة مش هيكون فيها وحوش. بعدها بتنزل ميسوك وبتقعد مع مارك، وفجأة بتظهر لهم مجموعة فراشات كتير ما بيعرفوش جت منين، وفجأة بتختفي كل الفراشات تاني وهم مش فاهمين ايه اللي بيحصل. وبالليل بتصحى ميسوك من النوم وبتنزل علشان تشرب، وفجأة بيظهر لها ابنها. بعدها بيجري على اوضته، ولما بتطلع وراه وبتدخل الأوضة بتلاقي كودي نايم والدنيا هادية. وفي اليوم التاني بيقف كودي قدام صورة الأب والأم مع ابنهم، ولما بيسألهم عنه بتقول له إن ابنهم مات. وفي الليل بينام كودي، وبعدها بتظهر الفراشات تاني تملى البيت، بس المرة دي بيظهر لهم ابنهم. وبتروح ميسوك وبتحضن ابنها، بس في الوقت ده بيصحى كودي وبيختفي الابن من حضن الأم. ينزل لهم بعدها كودي بيقول لهم إن هو السبب علشان نام وحلم، وإنه مش هيكرر ده تاني. وفي اليوم التاني بيقعد مارك وميسوك ومعاهم كودي بيتفرجوا على فيديو لابنهم، وبيكونوا متأثرين وبيعيطوا، وبيتمنوا إن كودي لما ينام بالليل يحلم وإنهم يشوفوا ابنهم تاني ويتكلم معاهم. بيعرفوا كودي إنهم مش زعلانين منه، وبعدها بينام كودي. وبعدها وهم سهرانين بالليل تظهر لهم الفراشات من تاني، وبيظهر ابنهم بنفس الشكل اللي كان في الفيديو وبيتكلم معاهم، وبيكون الأب والأم مبسوطين ومستمتعين مع ابنهم. بس في الوقت ده بيظهر لكودي في الحلم الوحش القاتل، وبيصحى كودي مفزوع وبيختفي الابن من قدام الأب والأم. وفي اليوم التاني بيرسم كودي الوحش القاتل، بعدها بيشخبط على وشه اعتقاد منه انه كده مش هيظهر له في الحلم تاني. بعدها بيرجع مارك بكودي من المدرسة، وبيلاقي ان ميسوك ملت البيت بصور ابنهم، وبيلاحظ انها ما بقاش شاغلها حاجة غير ان كودي ينام ويحلم علشان تشوف ابنها، وانها ما بقتش مهتمة بكودي نفسه. وبيروح مارك وبيشيل صور ابنهم، وبيعدي الليل من غير ما كودي ينام. في المدرسة بيتعرض كودي للتنمر من طفل زميله واللي بيحاول انه يضايقه. بعدها بيجي ميعاد البريك وبينام كودي في الفصل، بيدخل عليه زميله اللي بتظهر له فراشات كتير. بعدها بتتحول للوحش اللي بيهجم عليه وبيختفي بعدها، وبتشوف زميلتهم كل اللي حصل. وبتوصل الشرطة وبتحقق في اختفاء الطفل. بيروح كودي بعدها على البيت، وبتروح ميسوك بعدها لدكتور أطفال وبتخليه يكتب لها على منوم. بعدها بتحط المنوم لكودي علشان ينام حلم. بعدها بينام كودي وبيظهر لهم ابنهم بشكل وحش، وبعدها بيظهر لهم الوحش القاتل اللي بيظهر لكودي في الحلم. بيروح مارك على أوضة كودي بسرعة علشان يحاول انه يصحيه، بس بيفشل. وبتقول له ميسوك انها حطت له منوم في الاكل، وانه مش هيصحى غير لما مفعول المنوم يروح. ده بيهجم عليهم الوحش، بيكسر باب الأوضة، بيضرب ميسوك وبيغمى عليها بعد ما بيهجم على مارك وبيخفيه. وبتفوق ميسوك بعدها على صوت كودي وهو بيتصل بالشرطة، ولما بتوصل الشرطة وبتعرف ان كودي كان واخد منوم بيرجعوه تاني للدار، ويبدأوا انهم يحققوا في اختفاء مارك، بس بيفشلوا انهم يوصلوا النتيجة. بتكون ميسوك حاسة بتأنيب الضمير لأنها السبب في اختفاء جوزها بعد تصرفها. وبتروح ميسوك لدار التبني علشان تقابل كودي، بس مديرة الدار بترفض. بس ميسوك قبل ما بتمشي بتقدر انها تسرق ملف كودي، ولما بتقرا الملف بتعرف ان في واحد كان متبني كودي، وبتروح له ميسوك
وبتحكي له اللي حصل، وبتسأله إن لو في طريقة إنها ترجع بيها جوزها تاني. بيقول لها إن مراته كمان اختفت زي جوزها، وإن حصل معاهم نفس الشيء، وإن الحل الوحيد هو قتل كودي. وبترفض ميسوك وبتسيبه وبتمشي. بعدها بتقدر ميسوك إنها توصل لملف أم كودي اللي ماتت، وبتلاقي في أمانات المستشفى اللي ماتت فيها عروسة على شكل فراشة، وبتاخدها وبتروح على الدار. ولما بتدخل بتلاقي الفراشات في كل مكان، وبتعرف إن كودي نام وبيحلم. وبتلاقي مديرة الدار محبوسة. بعدها بتطلع على أوضة كودي، وهي في الطريق بتشوف بانيو وصورة ابنها وهو بيغرق، بس بتتجاهل اللي بتشوفه وبتكمل على أوضة كودي. ولما بتوصل بتلاقي كودي نايم وبيهجم عليها الوحش، وبيزقها قبل ما توصل له. وبتستخدم ميسوك العروسة بتاعت والدة كودي اللي على شكل فراشة، وبيهدى الوحش وبيتعرف على العروسة، وبيفضل حجمه يصغر لحد ما بيتحول لكودي نفسه، وبعدها بيختفي. بعدها بتجري ميسوك على كودي الحقيقي وبتشيله. بعدها بتفك حبس كل اللي في الدار وبيكونوا عايشين، وبتسمح مديرة الدار لميسوك انها تاخد كودي للبيت. وبتحكي ميسوك لكودي انها لقت مذكرات والدته، وان كل احلامه بتتحقق، وان والدته في يوم تعبت وجالها مرض السرطان، ولما ساءت حالتها اتغير شكلها شبه شكل الوحش اللي بيظهر في كوابيس كودي، لانه ده الشكل اللي شافها عليه قبل ما تموت. وان كان عنده العروسة الفراشة وهو صغير، علشان كده هو فاكر ان ده الوحش اللي خطف امه. بعدها عاش كودي مع ميسوك، بتقول له زي موهبته ما كانت السبب في اختفاء ناس ممكن تكون السبب في انه يرجعهم تاني. ولحد هنا بينتهي الفيلم. لو عجبك ما تنساش اللايك والاشتراك في القناة.